مرحبا بكم في قناة كواليس. ما تنساوش دعمنا وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد معانا. تداولوا نشطاء على مواقع التواصل الاجتماعي الخبر عمل ضجة كبيرة مفاده انه البارح تم تطويق منزل راشد الغنوشي من قبل الامن، ورجحوا انه سبب التطويق اما للتفتيش او لإيقافه بعد الاعترافات المدوية لوليد اللوز التي اعترف صراحة أنه تم الضغط عليه من طرف راشد الغنوشي وخيام التركي باحتكار مادة القهوة بمقابل مالي ضخم وامتيازات أخرى. وأكدت مصادر أخرى أن هناك معلومات حول محاولة فرار راشد الغنوشي إلى ليبيا، واتخذت النيابة العمومية التدابير اللازمة وأمرت بتطويق منزل راشد الغنوشي لإحباط محاولة هروبه عن طريق الحدود الليبية. لكن عماد الخميري الناطق الرسمي لحركة النهضة نفى أن منزل راشد الغنوشي مطوق من قبل الأمن تمهيدا لإيقافه، وهذا الخبر كان كاذب وفق قوله. أخيرا لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد معنا.